السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو، الفيديو اللي درته البارح كان حزين، واليوم خاصة حزين بعد المهزلة والفضيحة المدوية من العيار الثقيل وصمة عار في تاريخ الجزائر. هؤلاء المحاربين أصبحوا بالبطالة، بالعجزة. موريتانيا البارحة فضحت كل هؤلاء اللاعبين، وخاصة النكرة جمال بلماضي الفاشل، شبه مدرب. هذا المدرب اللي تعدى على قوانين كرة القدم واغتصب قوانين كرة القدم. تحياتك وانت تحل في فمك، تحل فمك، تحل في فمك، تقصف في صحافة، تخون الناس اللي كانوا ينتقدوا فيك، الصحافة اللي كانوا ينصحوا فيك ويعطوك انتقاد بانك كنت تخون فيهم، كنت تعايرهم، كنت تسبهم، وكنت تخون فيهم. حياتك وانت تعاير في الجزائر في فرنسا، في قنوات فرنسية، وتعاير على الجزائر والناس يصفقوا لك. انا كنت فايق بك، كنت نقولها ونعاودها في الفيديوهات الاخرى باللي هذا l'entraîneur محدود ماشي entraîneur، والحمد لله حقق الكلام اللي قلته كاع في قناتي في اليوتيوب. راكم باغي تشوفوني 06، هاي القناة تاعي، الحمد لله تعالى، هاي لا الحمد لله تعالى، هاي لا. كنت نقول باللي هذا l'entraîneur ما كان والو، كنت نقول باللي هذا l'entraîneur غادي يدخلنا في حيط، كنت نقولها. سمعوا خوتي غير شوية مقطع، شوية مقطع باش تعرفوا باللي انا ما نقدرش. عندها عامين، شوف. حسب Coupe d'Afrique الجاي تقولنا باللي قسامة الحرارة نمي نتوما، اقسم بالله ما غادي نرحبك. هذا واللي ما عجبهاش الحال يخبط راسه في عليه، وجهة نظري انا. دابا تقولنا جبنا Coupe d'Afrique، خويا كرة قدم ما فيهاش الخير، فيها المستوى العالي. يكون عندك مستوى خويا مرحبا بك، ما يكونش عندك مستوى تمشي تقود. هذه وكان جات فيها كرة قدم فيها خير وكان تزيد. شو خوتي؟ ما بلاش اخويا، تنضغط كاس افريقيا في خويا، هاد القائمة غادي تحضر بها كاس افريقيا في 2024 في الكوت ديفوار. رب العالي، هاد القائمة اللي غادي تحضر بها 2026 في ال Coupe du monde في امريكا، باغي تبهدلنا، اقسم بالله راك مبهدلنا، راك هبدلنا l'équipe nationale موزمبيق. باش تعرفوا خوتي، انا كي نهضر، كي نحلل مباراة ولا قائمة ولا تشكيلة، نحللها بقوايا العقلية، parce que عندنا ما مستقبل. وكان جيت تخدم تبغي حب الوطن وحب الجزائر، كان جيت تسمع للانتقادات، تسمع الانتقادات البناءة وما تسمعش الابواق المنفخه، parce que هاد الابواق المنفخه اللي حاطين المؤخرات تاعهم في اوروبا ما وراء البحار، هذوك من اكبر اعداء الوطن. هادو صحاب الماتش تعاود، هادو الكلاب، هادو اكبر اعداء الوطن هادو هما. انت كنت تسمع بيهم انت. رب العالمين عرفتك انت حركي نهار رعاية الجزائر في قناة RMC، اللي قلت الجزائر بلد ما عندناش تنظيم في بلادنا، بلادنا معوجة. هاد البلاد يا واحد النكرة اللي عطاتك 6 milliards par mois، اللي عطاتك salaire ما تحلمش به ولا في حياتك، لا بغات تدرب لا على بالي الشوالو ما يعطوكش salaire كيما هكا، عطاولك كاع الحريات. كنت تفرض علينا des voyous، des criminels، كنت تفرضهم علينا في الاتحادية الجزائرية، كنت تفرض رؤساء الاتحادية الجزائرية، كنت تفرض رؤساء الاتحادية الجزائرية، وكنت تمرر لهم الدواسه حتى الطابله. كنت نعرفك، كنت نتحلب لك انا ما تحشيهاليش. راكم تشوفوا فيا انا العبد الصغير، العبد الضعيف اللي لا يسوى شيء امام ربي سبحانه وتعالى، كنت فايق لك، حشيتها للشعب. برافو للشعب الجزائري اللي تحلب لك، عارفك باللي لا تسوى، هاك هاك ما تسواش. هاك كي نقول لك انت entraîneur زبل زبل ما تعرفش. كي شفت القائمة هذه انايا، كي شفت القائمة هذه عرفتك بلي مدرب مش تاع مستقبل، مدرب تاع فترة كذا، بغيت تكوليها وتبوشيها باش l'entraîneur اللي يجي موراك يلقاها خالية باذن الله تعالى. الحمد لله تعالى. كل يوم كلكم تطالبون ب Hervé Renard. شوف Hervé Renard وين تهدرت عليه باش تعرفوا خوتي. هيرفي رونار وين تهضرت عليه؟ ها ولا صاحبي. عندك الناس تقتل عيدي ولا. شوف. خوتي، انا جمال بلماضي، انا غادي نقول لك ما غاديش يكون مع l'équipe nationale. هاي. غادي يعيش في المنعرج الاخير، بصح خوتي شوف. هاد l'entraîneur نجيبو هكا، راكم تشوفوا هيرفي رونار التكتيك صاحبي اللي تكتبه تطحنه كي تلع تطحنه، parce que هذا عنده الناس تقتل عيدي ولا اروع في المستوى، سواء قاري افريقيا وقاري كواليس افريقيا. كي هذا يجي نعاونوه، بصح غادي نتصور مع جمال بلماضي لعل وعسى يحقق المعجزة ويدينا coupe. تدي الشعب، ماشي تدي coupe d'Afrique. نعاودو. الحمد لله خوتي، وجموع الناس اللي كانوا يعايروا فيا ويسبوني كي كنت ننتقد اليوم، البارح طلبوا السماح، عيطوا لي وقالوا لي سمح لنا، سمح لنا، راكم سامحين دنيا واخره. انا خوتي، انا كي نهضر كي انا ما نتبعش الفيسبوك. انت مدرب تاع فيسبوك، انت التشكيلة اللي درتها البارح سمعت الفيسبوك، ما سمعتش لروحك والو، وجاي اللعابه اللي la fin carrière تاعهم كمل، ماذا بيكم تحطوا تاني اعتزال تاعكم، من بينهم محرز، حط اعتزال تاعك، parce que البارح بينتنا بلي لاعب بارد، عديم الشخصيه، عديم الشخصيه، مزبلة انت تاني. سليماني، فيغولي، ماندي، نشكرك من هذا المنبر وتحية لك، اللاعب الوحيد الذي صمت في الميدان. كنت نقول المهم هذا المدرب مزبله. خوتي، هذا الحمد لله الهضرة تاعي كنت نهضرها سابقا، الحمد لله تحققت عاجلا اجلا، parce que انا كي نحلل مباراة ولا قائمة ولا تشكيله عندي نظره للمستقبل، نعرف نميز، parce que انت ماشي entraîneur، انت مزبله، مزبله، مزبلة بمعنى الكلمه، باتم معنى الكلمه، parce que انت خونت ناس، هذه هي، خونت ناس وعايرت ناس وحاشاك تعديت عليهم في ملفاتهم الشخصية وتعاير ناس، انت تاع فيسبوك. اذا تتحمل مسؤوليتك والى مزبلة التاريخ. اخفض كابتك واعطيها القطر تاعك، شوف قطر تاعك، شوف اي نادي ولا منتخب يعطيك الشاك على بياض ويعطيك نفس ال salaire. يا خوتي، عباك ال salaire شحال يدي؟ 6 مليار، 6 مليار par mois. شوف العام شحال طيح. اليو سيسي، مدرب تاع السنغال، يخدم اجيال واجيال، خدم اجيال واجيال وما زال يستمر في المنهجية الاحترافيه، ما كاش اساسي، chaque coupe d'Afrique يجيب لك 20 joueur جديد، ما كاش حراس قدماء. اليو سيسي اللي يخلص اقل من جمال بلماضي. بالك ال salaire تاع اليو سيسي الضربة في 10 على salaire جمال بلماضي باش يخلص même pas 30 الف اورو. جمال بلماضي يخلص 240 الف اورو، زيد له غير شوية يخلص كيما ديشون، ديشون تاع فرنسا. اي الى مزبلة التاريخ. وخوتي اللي تواصلتوا معايا كاع عبر الواتساب وكاع شفت الرسائل تاعكم، نقول لكم هاد راكم سامحين دنيا واخره، هذه الا كره قدم، حنا كاع حنا نتخالفوا في الاراء، بصح معليش راكم سامحين دنيا واخره، parce que انايا كي نمد حاجه، كي نمد راي، كي نمد لكم حاجة خوتي، عرفوا باللي انا نبغي الجزائر، مصلحة الجزائر. وخويا اللي كنت ننصح فيك، قلت لك ما تروحش لكوت ديفوار اللي خسرت بدراهمنا 100 مليون، 100 مليون بدراهم اللي جيت من واشنطن الى الكوت ديفوار. معليش ما تبكيش خويا، جيت لمصلحة بلادك وجميع تجرجرتو، خسرتو اموال طائلة، ولكن هادو اللاعبين يتحملوا مسؤوليتهم وهذا المدرب يتحمل مسؤوليته. درتوا اللي عليكم، تحية لكم من كل جماهير الجزائرية، ساندتوا المنتخب الوطني الجزائري ورئيس الاتحادية الجزائرية وفر كل امكانية لهذا المدرب. لسوء الحظ هذا المدرب خرج خرجه غير متوقعه، عفس على علم الجزائر، علم الجزائر تشوه، تشوه، تشوه علم الجزائر، شوهتوا علم الجزائر وصمت عار تخرج امام موريتانيا. موريتانيا يا عجبه بعجبه، تدي له اللي يصمت تخرجها ب 4-0، بصح مع انت رديتنا منتخب كوليته. وهيرفي رونار ان شاء الله يجي. انا كنت. هيرفي رونار كي تجي تشوف المتعة تاع كره القدم. خوتي دوها رساله، ما تقدسوش les entraîneurs. نبغي des coupes du monde ما تقدساش، parce que كل ما تقدسوا les entraîneurs تقدسوهم يركبوا فوقكم. والدليل جمال بالماضي، شوفوا les supporters زدموا لك للسطاد، زدموا لك للسطاد وزدموا لك تاني للفندق. dégage بالماضي dégage. وكان سمعت الراي تاعي، كنت نقول لك وكان في مباراة الكاميرون هاد تقصيت من coupe du monde، كان حطيت la démission تاعي. قلت لك غادي تجيبها في روحك وراك تلعب بالنار، راك تلعب بأمة الشعب وما ديرش. هاد الشعب راه يوقف معاك، هاد الشعب غير تاع فترة بصح الا الشعب الجزائري خربت له في ال degré تاعه، مخه تقلب منه، غير الجبال اللي ما يتلاقوش. قلت لك غير الجبال اللي ما يتلاقوش. هاي في القناة تاعي في اليوتيوب، روح تبعوا. هاي لا خطينا من القناة الاولى، هضرتها في القناة الاولى The Best DZ Foot، سينيالات هذيك القناه، وراني في القناة الزوجة صفوان دياز. الحمد لله، تعالوا روحوا تفرجوا كاع les فيديوهات تاعو، تقولوا بلي عندكم. هاي لا القناة تاعي صفوان دياز، هاي عندها شحال من les abonnés؟ تشوف، هاي فيها واحد 746 abonnés. خوتي روحوا abonnez فيها ونولوا فيها. تيك توك خويا هذا بالنسبة لي، كاين حبابي وخوتي قالوا لي دير تيك توك، راني حاط لكم فيديو في تيك توك، parce que في اليوتيوب ما على باليش connexion تجيهم ثقيلة ولا. وهذه هي، وتحية لك يا سي عبد النور تاع واشنطن خويا، ما تيأسش، ما تيأس ما والو كاع. ما على بالك، parce que كان سمعت النصيحة تاعي من واشنطن، 100 مليون تخسرها على كنت نقول لك هذا l'entraîneur غادي نخرجوا من دور المجموعة، توقعت غادي نخرجوا من دور المجموعة، توقعتها. كنت نهضر مع واحد خويا، قلت له شفا هضرتي، غادي ماتش اونغوان نديرو nul، والماتش تاع بوركينا فاسو غادي يا نخسروا بصعوبة يا نديرو تعادل بصعوبه. وحقا، وقلت له كنت انا موريتانيا غادي تخسر وغادي تخسر، خسرنا. سبحان الله تعالى، هذا العبد الضعيف الذي لا يسوى شيء تنبأكم بتكهنات خارج حصرية خارج حقيقة. خوتي نتمنى الخير للمنتخب الوطني الجزائري، ونتمنى وليد صادي يضرب بيد من حديد. المزبله اللي خلاها جمال بلماضي في الاتحاديه، ان شاء الله كاع dégage dégage، parce que les voyous، parce que خوتي واحد تشوف واحد les voyous لا اليوم يخدموا مع جمال بلماضي باش راهم يديروا تما كيمس ينظفوا، والله ما فهمتهم. واحد les voyous حاجة طيح المناصر. البارح واحد رسل لي فيديو طيح المناصر بعبارة عباك، تسمع داك الكلام مخك يحبس، مخك يحبس. شو ولا هذا؟ هذه اتحاديه، هذه رياضة ولا مقهى ولا شارع؟ خوتي نتمنى التفاؤل، ان شاء الله هيرفي رونار يجي المنتخب الوطني الجزائري. malgré هيرفي رونار كنت نقول لكم سابقا، كنت تقولوا لي كاش كنت تقول خائن للوطن. هيا من هو الخائن، انا او انتم؟ وجميعكم راكم سابحين الدنيا واخره. الحمد لله، اللي يحبني ولا يكرهني على العين والراس. السلام عليكم.